الا ناقصه من عمر بنتي الصغيرة ما تعرفش هو الشراب. الا بنتي تعرف الشراب الله يلقيها لي في صحتي، لهلا يفرحني في حياتي. وكما انت تهمتيني بالشراب وبنتي صغيرة، كلام الصغار يقولوا الصح، ودرتوا فيديوهات، الفيديوهات يكملوا، بصح انا نوكل عليكم الله اللي ما يسهى ما ينوم. حسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل، وحسبي الله ونعم الوكيل. الله يجيب لي تشتيته فيا ولا فيكم. دعوة النص وهذا الليلة الناقصة من العمر وهذا العام الجديد راه يدخل. الا انا دخلت الشراب على ولادي في كوزينتي، ودخلت الحرام على وليداتي الزينة، ودرت حاجة تاع الحرام، ان شاء الله الاولى فيا والزوجة فيكم. وانتيا راه باين la base تاعك mais راكي طالعه، والشعب الجزائري راه يشوف. انت دراهمك قيموك، ودراهمك راكي شاريه بهم شي ناس مقيمينك على جال دراهمك. هذا ما كان. وانا غير شعبية، غناء غير شعبية، بصح قهرتك وقسلتك ومتي ومازال كي تهضري. انا غير شعبية بصح حاجة كبيرة، mais هضرتي عليا طحتي قيمتك عندي، وليتي تباني لي ها خامجه، تقعدي خامجه، niveau zéro. عفتك ربي سبحانه وتعالى، بالك جابها لي سبب باش نعيفك، بالك ما زيدش ان شاء الله بقدره ربي كاع نسمع غناك. قسما بالله لا عفتك، عفتك، دايرة كي الشيطان، دايرة كي المريده، كي بقى نتحاشى الدورة. niveau classe، وكنتي تغني وكنتي تباني لنا حاجة كبيرة، كنتي تبانيني انا ما كيما الشعب نتفرج فيك. كي عاندتيني انا شعبية مسكينه مع وليداتي في غربه، ندير لايفاتي، محتوى تاعي اللايفات شلح ملح، نقسم مع الناس شي شريت، وليتي تعابدي فيا وتعايري فيا. انت اصلا توري للناس، روحي ردوا فيديوهات تاعها. انا اليوم دخلت هاو كلي وكلتهم في restaurant سوري، هاو دوكا راني دخلت طيب les frites، هاما les frites غادي ندير لهم الاخر. تي تاني ديري الصدقات وديري الطعام، لكم شوفوا الطعام، ها شهيتكم في الجنة، ها اللحم، ها منا ها منا. تي تاني توري الماكلة، جيتي تعنديني انا المحتوى تاعي اللايفات. انا المحتوى تاعي اللايفات ملي فتحت اللايفات عامين وحنا نورو، عامين وانا نوري، عامين. انا اختي ما نشهيش الناس، بالعكس انا نعاون الناس، ما نشهيش، واللي شهيتها شهيتها.